مساء الخير متتبعات ومتتبعي إذاعة الصوت المغربي من الولايات المتحدة الأمريكية قناة الجالية، ومرحبا بكم في حلقة جديدة من برنامج مع الجالية. في هذه الحلقة غنناقشوا واحد الملف من ملفات السخان اللي كتهمنا كاملين مغاربة العالم. كنظن بأنه ملف أهم من الملفات الأخرى ديال سواء المساهمة السياسية أو أي ملف آخر، لأن أولا هذا الملف كيهمنا بحكم أننا كان عندنا ممتلكات في المغرب وما يمكنلكش انت تكون في المغرب غدير شي حاجه والممتلكات ديالك في الليل كطير، كتبات في الصباح كتصبح واحد اخر كيجي يخرجك. اذا هذا الملف ملف سخون، وفي هذا الصدد صادفنا واحد المناضل كبير اللي هو اللي حيا هذا الملف هذا، لان عقود من الزمن والمواطنين كاينين حتى اللي في المغرب الداخل وكيمشيو لهم الممتلكات ديالهم، ولكن حنا كمغاربه العالم كتهمنا بالدرجه الاولى لان ما عندناش اللي يحمينا تما، ما عارفينش حتى واش راح ترجع الى عندك شي ممتلكات ترجع واش غتصيبهم ولا تصيبهم تباعوا في درب غلف ولا في شي مزاد العلني ولا شي حاجه. اذا اللي مشكل هو كي قلت ملف سخون، ومرحبا بجميع مغاربه العالم. هذا الملف هو حقوقي بامتياز، وبحكم اننا كاذاعه وفي نفس الوقت عندنا مؤسسه اللي كتهتم بما هو حقوقي، اذا هذا الملف غنتبعوه من البدايه الى اخر حتى ان شاء الله كاع اللي مشات له شي حاجه ترجع له، وبالقانون والمافيا ديال العقار والمافيا الفساد يتفضحوا ويخلصوا داك الشيء اللي داو. اذا غادي نخليكم في واحد الوثائقي قصير باش نعرفوا بالضيف ديالنا السي محمد متزكي، مناضل اللي فضل انه يبقى في المغرب يناضل من اجل باش يعطي لهذا الملف واحد الصدى عالمي. وهو قناه الجاليه ماشي انها كتستضيفوا، ولكن استضافوه مجموعه من القنوات واحد اخرين مشكورين، ومواضيع هذا موضوع ما كيتبيريماش ما كيتقادمش، يعني ان يمكننا اليوم استقبلته يمكن يستقبلوا واحد اخر غدا ماشي مشكل، وهذه ماشي عقده عندنا، استقبلوه مجموعه الاخوان، وهذا الشكر كنشكرهم انا بعدا بصفتي كمدير ديال اذاعه الصوت المغربي، والسي محمد متزكي حتى هو كيشكرهم. اذا غنخليكم مع هذا الوثائقي القصير ونشوفوا شكون هو السي محمد متزكي. المناضل محمد متزكي ازداد وترعرع بمدينة الدار البيضاء، هاجر إلى الديار الإيطالية وأصبح مستثمرا ومن رجال الأعمال. حبه لوطنه دفعه للعودة إلى أرض الوطن للاستثمار والمساهمة في الحياة الاقتصادية، فقد كان أول من أدخل مشروع قهوة لافازا إلى المغرب، فاستثمر لسنوات طوال في مشروعه الذي وبقدرة قادر أصبح في ملك عصابة منظمة ومحمية. لم يستسلم المناضل محمد متزكي، فقاوم وناضل وصمد إلى أن أظهر حقيقة ما يدور في المغرب من سطو على الممتلكات وفضح المافيات التي تعمل على جميع المستويات لنهب وسرقة أرزاق الأبرياء من مغاربة العالم الذين أخذت منهم أملاكهم باسم القانون. إذا مرحبا بكم من جديد على إذاعة الصوت المغربي قناة الجالية مراكم فويس راديو من الولايات المتحدة الأمريكية. سي محمد متزكي أهلا وسهلا ومرحبا بك. مساء النور أستاذ سلام وبالقناة الجالية والعمل الجبار اللي كتقوموا به تنويرا لمغاربة العالم ومغاربة الوطن ككل. شكرا.
سي محمد، هذا الملف هذا كي قلت في البدايه هو ملف سخون، وانت دابا هو لا بواط نوار ديال هذا الملف. انت الوحيد اللي عارف شنو الاسرار وعارف كيفاش ان هذه المافيا كي بدات، لان هذه عقود من الزمن، هذا ماشي ملف جديد لانه ملف قديم. ولكن انا كنظن كانوا الناس كيتشكاو، ولكن ما كانش شي واحد كيتصنت لهم نهائيا. انت من سوء الحظ لسوء الحظ المافيا طاحوا فيك، انت نصبوا عليك. اذا نعاود لنا بالتفصيل كيفاش دخلتي لهذا الملف، وكيفاش حيدتي هذا الملف، وشنو وقع بالضبط باش يعرفوا مغاربه العالم شنو وقع في هذا الملف ديال الفساد. لان السرقه ديال الممتلكات، حنا ما حيت كنقولوا ممتلكات ماشي ضروري تكون ارض، تكون دار، تكون شي حاجه، حتى الفكر، لان شي واحد عنده شي فكره، عنده شي حاجه كيجي يسرقوها له، هذيك كتدخل حتى هي في سرقه الممتلكات. سي محمد تفضل وعاود لنا بالتفصيل باش نعرفوا كاع شنو واقع. انا كما شكرا جزيلا. انا اولا كجميع مغاربه العالم اللي كيبغيو الحلم ديالهم هو يرجعوا للوطن ديالهم، يستثمروا ويرتاحوا فيه. او هذا كان انا من مغاربه العالم اللي هاجرت لايطاليا للدراسه والعمل، كنت مستشار المعرض الدولي لميلانو بعد التخرج الجامعي. ومن الحلم ديالنا هو الوطن، يعني المغرب بلادي. انا كازابلانكي، خلقيت في كازا، قلت كازا، هاجرت، وكنرجعوا بواحد باش نعيشوا بكرامه في الوطن ديالنا، وهذا هو الهدف. فانا والزوجه الايطاليه جينا واستثمرنا في مشروع ديالي انا اللي دخلت قهوه لابالزارا، ولا كلشي كينطق بها. وهذا يعني 10 سنين ديال الاستثمار. في 2005 تم السطو على الاستثمار ديالي. بداو لي واحد الكاتبه وجابوا هذاك الشيء كونتربون، وبداو في واحد الخبره قضائيه. انا عند بالي باقي في اوروبا. درت واحد معاينه قضائيه، خبره قضائيه في 2005، وتقدمت بالنصب والتملك بدون وجه حق، وعندي مسجل في الاولمبيك في كل شيء. قلت انا راني مضمون. من بعد في المحكمه كتلفق لي تهمه، وكنت تعتقل في 2007. وانا خليتهم، انا كاتب عام ديال الاستثمارات الايطاليه، كيقول لي انت كتنتحل الصفه. واحد اللي هو مستثمر ولا فالزا، انا معروف على الصعيد تولي 1400 زبون اللي كان كل شيء. المهم والسفاره الايطاليه والزوج هذاك الشيء يعني. ودغيا داروا لي واحد، المهم منين حكموا لقيت خرجت البراءه في المرحله الاستئنافيه، وخرجت. انا الاختصاص كاين شويه في الجرائم الماليه واقتصاديه، وشفت الهندسه ديال الاجرام. المهم الحكم، المحاضر ديال الجلسات كانت يترأسها واحد القاضي، خديت الاسم ديالو بحث. الحكم السميه ديالو مزوله، وكاين قاضي اخر، يعني تحكموا عليا جوج رؤساء. اللي سير ترأس الجلسات في لي بي في دوديونس واحد. وهنا دخلني الشك، وانا قمت بواحد البحث لقيت هذاك القاضي اللي شدني واللي ترأس هو هذا اللي سرقوا لي المشروع دابازا، راجل اختو مزوج ليه بختو. فهذا فهمت بان كاين قدمت شي. من هنا لقيت راسي تحل لي واحد اللغز. علاش كنا كنهاجروا هذه البلاد؟ حيت عندنا لي بيغات، عندنا عصابات. ودخلت في هذا المسلسل وخديت قرار انه من بعد دستور 2011 وانا كناضل، ودستور 2011 جاب مستجدات، وهذا الشيء راه صرحت به في الجزيره في 2011. واسست التنسيقيه كانت في الاول ديال ضحايا السطو، ولقيت واحد مئات ديال الاسر تم السطو منهم مغاربه العالم منهم. وخديت ليالي كندرس في هذه الملفات والطرق، والحمد لله راه وصلت. كان كلشي كيدوز مدني ولا كيدوز جنائي، وتعتقلوا عصابات وفكينا عصابات. المهم واحد المسار ديال واحد الحرب ضروس، لان السطو على الممتلكات كيعتمد على مساطر اداريه وقضائيه. هذا غنكون نبسطها. ان واحد تيجيب واحد الورقه ديال البيع والشراء بتامبر مزور ديال 20 درهم وشهود، تيدخل للمحافظه، تياخذ لك شهاده الملكيه، وتيمشي كيدير طرد محتل لهذاك مول الفيلا اولا مول الارض، اولا كيعاود فيها البيع شي تيتماك. دونك سهله مهله عندهم كانت. تيتلاحوا على ممتلكات بالملايير، وهادو طغاو
وهادو طغاو لانه صوتوا عبر مساطر اداريه وقضائيه، وخصوصا انه من بعد لقيت بان التشريع يخول كذلك السطو، حتى التشريع القانون تيخول لهم باش يسرقوا هذا في الحقوق العينيه. ولهذا فكان علي ما عندهمش الزر، لانه انا قمت المغاربه كلهم ولاو كيعرفوا لاباتزا، دونك ولات عندي واحد المهنه ان السطو خص كاع المغاربه يفيقوا بهذا العصابه والسلطات الحمد لله في 2015 ملي تم الاعتداء عليا وهذا السجن، وخرجت رساله ملكيه، صاحب الجلاله عطى تعليمات، رساله واضحه المعالم بان هناك يحث بالتخلص من هذا الاجرام، لانه يهدد كما ديما كنصرح امن واستقرار الوطن. يعني شكون هذا المستثمر اللي غادي يجي ويستثمر ليك في واحد الارض او في واحد البقعه او في واحد الشركه، ويجي واحد يقوم بتدليس وثائق ويلفق ليه تهمه واللعب ديال الدراري الصغار ويدخلوا للسجن. لقينا ناس دخلوا للسجن الابرياء والشرا كيخرج. ولهذا فهاد المعاملات وهذه الاساليب الدنيئه التي لا ترقى الى مستوى مملكه محمد السادس، حنا شخصيا خديت قرار، وقرار صعيب وواجهناه، والحمد لله انه المئات راهما تعاونوا في السجون ديال العصابات، وبدات هناك دابا من بعد استقلاليه السلطه القضائيه. هذا مكسب. يعني اليوم السلطه القضائيه واحله في التركه ديال الملفات، يعني بحال فاقوا من النعاس ولقاو هذاك الشيء شويه كثير. دابا واش كياخذوا الملكيه مثلا، واش اللي محفظه واخا تكون محفظه كطير ولا كيفاش، ولا ولو محفظه كيدخل لك بوثيقه ببيع كان قبلها بالعرفي، دابا في القانون الجديد اللي نوضناه وكل شيء ولا ولا انت خصك تدوز عند النوطير، وما بقاوش يدوزوا التغيير اللي طرا الماده 4 ما بقاش العقود خصهم يكونوا من عند موثق، او قبل كان تيدوز عرفي ديال الجماعات الحضاريه. عصابات سرقوا ممتلكات، ركبوا على ممتلكات اجانب بعقود في الجماعه، بعقود ليغاليزي هذاك الشيء فريمون. لو تشوف العقود وداو فيلات وعاودوا فيهم البيع، وملي كيجي مول الملك الخطير في الامر انه كيكون جاهل شويه كيبغي يدخل لدارو كيديروا له احتقار مقررات قضائيه وتيصدق معتقل. ولهذا حنا خدمنا دافيرتيغ، ما نخليوش الناس تطيح في الفخ ديالهم، اونتخ طون خصنا ندخلوا ناخذوا محامون اللي كيدخلوا بالزور الفرعي، يعني في هذيك الوثيقه الاصليه باش دخل المحافظه، وهذا كيتطلب واحد المجهود. صراحه الفرقه الوطنيه خدمات واحد الخدمه مشكوره عليها، يعني اللي كيبرد شويه انك تكون يائس وكتلقى ولاد الناس سواء في السلطات يخرجوا لك شي ولاد الناس اللي هما ما راضيينش حتى هما بهاد العصابات. واليوم النتائج راه كتبان صعيب، ولكن خصنا كلنا تضافر الجهود. دابا المشكل هو ان مثلا في المدن ممكن ان مثلا دابا انت في الدار البيضاء، اي واحد في الدار البيضاء وقع له مشكل يمكن يقلب عليك يصيبك، يمكن ندعموا داك الشيء. دابا اجي المشكل في المغرب العميق، في المناطق الاخرى. دابا شحال من واحد اللي مشاو له داك الشيء ما عرفش شنو غيدير. دابا حنا من هذا البرنامج بغينا نشوفوا، دابا حنا عارفين بان كاين الناس كتجي بانت عجبتهم داك الفيلا كيبلاني لها في الليل كيمشي يخدمها كيجي يطيرها. ولكن دابا حنا اشنو ممكن انا الحمد لله دابا اسستوا جمعيه ديال ضحايا ديال السطو على العقار. هاد الجمعيه انا كنظن اولا خص تكون عندها واحد المجله، ما نعرف واش دايرينها ولا ما دايرينهاش، مجله اللي هكا تفضح حتى بالنسبه للناس اللي سرقوا وتبت في حقهم، لان تبت في حقهم جات الحكم ضدهم خصهم يتشار لهم. الناس اللي مشاو لهم، وحنا في قناه جاليه في صوت اذاعه الصوت المغربي حنا مستعدين باش غنستقبلوا كاع الضحايا، وكل واحد يعطينا كيفاش السيناريو اللي دار باش داو له الممتلكات ديالو، باش الاخوان الاخرين باش يستافدوا، المغاربه اللي عندهم ممتلكات تما يستافدوا ويحضروا راسهم. اذا شنو خص مغاربه العالم يديروا باش يحميوا راسهم من هذه المشكلات؟
اولا هذا العمل اللي كتكلم عليه قمت به من 2010 وانا عبر قنوات مشكوره، سواء جرائد الكترونيه مشكوره صراحه واذاعات واذاعات ديال مغاربه العالم، كنشرحوا لها تيبولوجي، يعني طرق ديال السطو وشنو داروا. كذلك انه هناك عصابات تعتقلات، شرحنا كيفاش تعتقلات، كيفاش تسالاو، يعني تنويرا للراي العام. هذا هو المهم. ثانيا الجانب الاجتماعي هو الخطير في هذه العمليه. بحال دابا اليوم عندنا المعضله ديال باب دارنا. باب دارنا راه مساكراو فيها مغاربه العالم، 2000 ضحيه. مغاربه العالم باب دارنا راه واحد الكارثه وطنيه اللي مازال خصنا نرجعوا ليها. هما راه متبعين البرنامج، وناس اللي طاح عليهم النص، ناس وهذو من جميع بقاع العالم تم اغرائهم عبر اشهار ديال القناه الثانيه اللي هي اشهار تابعه لوزاره الاتصال، وتيحثوهم في هذوك الاشارات على جوج شقق او جوج فيلات تاخذ فيلا. والناس دخلت في واحد المسلسل، جمعوا رزقهم وهذا، وجاو حتى للمغرب. ومنين جاو للمغرب لقاو الاشهارات وزوروهم فيلات وشقق، وهذوك الاشهارات راه رخص ديال الداخليه. ومنين كل شيء وهم. دابا وصلت الاحصاءات ديال 167 مليار، يعني 167 مليون دولار اللي ضرب لهم هاد جرينغو هذا اللي عندنا في واحد هنا، وتعتقل راه هو في السجن. والناس خصها تسنى. انا المهم ان الحقوقيين وواحد المحامون قدمنا شكايه بان الدوله المغربيه الحكومه هي المسؤوله، لان هاد الناس تم استدراجهم عبر قنوات رسميه، ماشي جاو ديريكتومون وسلموا على. حتى الممثلين ما تضامنوش مع للاسف ما تضامنوش مع الضحايا. هاد الناس هادو راه جبتوهم من كندا، جبتوهم من امريكا، جبتوهم من طاليان، جبتوهم من فرنسا، ما تضامنوش معاهم حتى في الوقفات ديالهم. ودابا المهم كانت عندهم واحد الوقفه ولم يتم الترخيص لها لان كورونا، وتا هما ناس وكيديروا وقفات في بال. هذه فضيحه وطنيه اللي كتعطيك الخطوره ديالها للاجيال الصاعده ديال مغاربه العالم. ما يبقاوش يثقوا فيه، لان واحد اللي شاف الاب ديالو تغتصب في الوطن ديالو او الام ديالو، فما بالك. هذا الملف انا كيحرقني بزاف، وخصوصا واحد السيده طاح عليها الناس، يعني كوارث تجري في الاخبار من الضحايا. والحكومه مطالبه باش هي تعوضهم وتتبع هذاك الشفار تشوف فين دا دوك الفلوس، لان هاد الناس هادو من مغاربه العالم. ثانيا ما عندهمش حتى حمايه سياسيه، ما عندهم اللي يمثلهم. عارف بان مغاربه العالم وتا واحد وخلاوهم بوحدهم. ولهذا 2000 اسره استاذ، هذه كارثه وطنيه. هذه غير وحده اكبر عمليات سطو اللي طرات. ثانيا انه حديث ولا حرج، هذا شرا فيلا جا لقاها بارض لقاها مبنيه، هذا جا يعني وكيجيو وكيلفقوا لهم وما عندهمش. ولهذا خدينا على العاتق ديالنا اننا تنويرا للراي العام، وهذه العصابات خاصه تردع، لان هناك رساله واوامر ملكيه كاينش الهضره ملكيه لتجنيد كل المؤسسات قصد السطو والقضاء على هذه الافعال الشنيعه. كذلك عندنا المواطنين اللي كتكلم لي على القرى. كاين مواطنين تيمشهدوا الزور، تيجبد لك واحد 12 شاهد الزور ويدير لفيف عدلي ويدي لك الملكيه ديالك. الشيء خطير جدا. يعني حتى المواطن اللي هذا المواطن الرخيص اللي كيوقف في البطاقه الوطنيه هذا اللي لقاو خصو هذا واحد الحكم طرا في جديده اللي عطاوه هذوك 12 شاهد زور 5 سنين اقصى العقوبات، وجوج ديال العدولات 15 سنه للواحد، والعصابات منهم واحد البرلماني سابق 20 سنه للواحد. هذا بعدك واحد الردع اللي بغى يسرق يعرف اش يتسناه. صح. هو دابا كاينين الناس، انا كنسمع في بلايص بان كاينين الناس اللي هذه هي خدمتهم، شهاده الزور واقف في المحكمه كيتسنى شي واحد يجي يقول له يلاه تمشي تشهد، وهذا خطيره جدا. هذا راه خص اولا السلطات اللي لقاوه كيواقف تما كيدير، وكنظن انا كيعرفوهم، لان دابا ملي شاهد 10 النوبات، شاهد لهذا ولهذا ولهذا ولهذا، كيفاش هذه القضيه ما فهمتش. ولهذا فهاد الطرق هذه طرق دنيئه
والمواطن مسؤول، المواطن مشارك كيشاركوا في الجريمه، وهذا الشيء كله على حساب من حساب واحد اللي خدم وعرق وجاب فلوسه وجاب رزقه، يلقى واحد المجرمين عصابه عديم الذمه كيتلاعبوا ليه. هذا الشيء خص القطع مع هذه الممارسه. المشكله راه كي دائما انا كنقولها تقريبا دابا ولات فيا عاده، بديت كنقولها هو ان المشكل في المواطن. الشيء اللي يبيع الصوت ديالو 200 درهم غادي يشهد ب 100 درهم الزور، الا شهد غير 500 درهم في النهار، عنده 500 درهم ديال الزور. حنا استاذ في الجنوب عندنا واحد مشى باغي يحفظ بهذه العقود ديال شهود الزور 9 كيلومتر على 7 كيلومتر في العام، راه مدينه يعني السيوس. وهذا الشخص هذا الجنوب عندنا تنسيقيه الجنوب، وهذا الشخص هذا راه العقد المهم داك الشيء كله مزور، كلشي باين فلاغرو، وكيتحدى القضاء وكيخرج فيديوهات وعصابات تيتعداو على الضحايا ودواور هما ديال الناس. يعني هذه انتفاضه غادا تطرا في الجنوب خصوصا تيزنيت ومصيبه كحله. انا متبعين مع الضحايا ديال الجنوب. كذلك عندنا في طنجه، عندنا في الناظور، عندنا جميع مراكش، امزيز، واحد الاسره ديال اللي كنحييها صراحه، واحد اداري. هذه الاسره عاشت 50 عام في فرنسا، شرات عندها واحد الفيلا في امزيز، جات في 2003 وحدي بغات تشري من عندها شي سيده، دارت معها ان كومبرومي باش تشري هذيك الفيلا، ما خلصتهاش 6 شهور، ما بقاتش 13 عام باش خرجتها بالقضاء. لاتي منين الحكم ونفذوه، مشات جابت خبير قالت لك صرفت على هذيك الدار دار لها 3 اضعاف ديال الثمن ديالها. دونك تبعت لها الفيلا في المزاد، وديال الام ديالها ديال جدها وشي بيان اخذ، مشى اليوم كل الممتلك. باش دير هذه خبره، ما عندك حتى صيفه باش دير خبره على داري. والحماق هادو غادي يستضرفوا وتسمع مصيبه كحله. دابا واش كاينه الفوضى ولا كيفاش؟ ماشي فوضى، وفاه. دابا راه الملف تحال على قضيه تحقيق باش يشوفوا هذا الحكم اللي داز في الماء، وهذا الخبير اللي جا دار هذه الخبره، واش طردك حكم قضائي كوم سكواتور 13 عام وتجيب تاخذ قرار من المحكمه ديال الخبره بانك صرفتي، والثمن ديال هذاك الشيء اللي صرفتي يتحدد لك 3 مرات القيمه ديال هذاك، وانت ما كان عندك حتى باش تخلصها. لا زعما شي حوايج ما كتدخلش في الدماغ، هذه ما كاينش حتى في البلانيت السانج ما كايناش. شتي لا هادشي شو حنا خدينا قرار باش هذا الشيء خصو يتردع وخصو يتحيد، وما فاكينش معاهم. وامثله كثيره، واحد منتدى قضائي دار 13 فيلا في سميتو مو، وكان هو منتدى قضائي وتطرد ولا مفوض قضائي. واش واحد متابع وخرج من الشرجم ولا مفوض قضائي؟ مفوض قضائي هو اللي يتلاعب. وثانيا انه سنين وحنا حتى المتابعات فيلات عندنا روموندي، راه هذيك 200 شقه اللي مشات، راه يلاه دابا المتابعه في دقه واحده عندك حديث ولا حرج على ايد هذه العصابات تقوم بالسطو عبر مساطر اداريه وقضائيه. ولهذا فالنيابه العامه متجنده، ولكن تيبقى واحد العمل ديال المجتمع المدني، تنوير الراي العام باش ما يطيحوش ونقضيو على هذه العصابات. كذلك فيغويي مثلا ان كاين قانون تيحميه، وهذا القانون من ايامات الاستعمار وباقي. تصور ان منين يجي تنبحث على القانون الماده 2 هذاك اللي نوضنا عليه ضجه بان لا فات 4 سنين لا عندك شي ملكيه وانت عايش برا في اوروبا شريتيها او في امريكا ودخل لها شي واحد ولو بالزور، الا فات 4 سنين ما عندكش الحق تدعيه. بريسكريبسيون 4 سنين هو ساكن فيها ولا 4 سنين على باش تزور باش دخل الملكيه.
واي وثيقه مزوره راه يمكن تلعب في لاطات ديالها. خلينا من اللعب. ثانيا انك ما كاينش في الارض. ملي جيت تنشوف هذا القانون، هذه الماده جوج، اشنو هي هذه الماده جوج؟ هي الماده 3 اللي جاب المستعمر في 1915. يعني حنا مازال محكومين بقوانين الاستعمار. وهذه الماده هذا هو الفصل. دابا الفصل 3 كان هو الفصل 3. ها هو الفصل 3. اش تيقول لك؟ ان الرسوم العقاريه وما تتضمنه من تسجيلات تابعه لانشائها تحفظ الحق الذي تنص عليه ما لم تبطل او يشطب عليها او تغيير، وهي حجه في مواجهه الغير على ان الشخص المعين بها هو فعلا صاحب الحقوق. ان ما يقع من ابطال او تغيير لا لاحق ابخي لا جيتي تطعن فيها لا يمكن التمسك به في مواجهه الغير المسجل عن حسن النيه، كما لا يمكن ان يلحق به اي ضرر. هذه الماده هذه 3 اللي دارت في 1915 قانون الحقوق ديال العقارات. الاستعمار منين جاب السلاح وجاب ترسانه قانونيه باش يستولي، مشى خدا الفيرمات ودخل هو كيقرا الفرنساويه المغاربه كيعيط لهم لي زانديجان الساعه ودخل وحفظ. ملي كيجي مسكين المغربي كيقول له هذه بلاد جدادي تيري فيه ولا يدخلوا الحبس. ها هو قال ياك. وهذه الماده هذه الماده هي اللي ولات الماده جوج. خلاوها تركيلي زادوا بغاو ما عرفت عماوها. زادوا بانه خصك تضرر بسبب تدليس او زور او استعشار يرفع الدعوى للمطالبه بحقه داخل اجل 4 سنوات من تاريخ تقييد المطلوب او ابطال. يعني عطاوك واحد السفل. يعني تشوف هي خصها تلغى. كل ما يبنى على الزور فهو الباطل. جيت سيدي انا لقيتك مزور عليا من نهار العلم ديالي بالجريمه ندعي. هذا هو القانون الدولي. سيدي هذا لا، قانون الاستعمار باقي. وهذه خيانه عظمى تشريعيه ديال المنتخبون اللي خيانه في حق الوطن، اللي خلاو في عوض 56 نقولوا الحكومه الاولى الحكومه الثانيه. اسيدي هذا القانون باقي ديال الاستعمار، ولهذا فهي ترسانه استعماريه. ما خصكش تعجب علاش كاين السطو في المغرب، لان عندنا قوانين ديال الاستعمار ما زالت ثانيه المفعول. كاين قوانين كتحميهم. وهادشي علاش هما ساكتين، حيت ياخذوا الفيرمات وياخذوا الاراضي وحتى واحد ما كيطرى لهم. يدخل لك المحافظه صافي. هو دابا المشكل باين ومعروف. دابا الحل شنو هو؟ انا كنظن ان سميتو الجمعيه اللي تاسست، هذه الجمعيه خصها تقوى بالمنخرطين وتكون عندها واحد الوزن باش ترافع على جميع على المستوى الدولي الى كانت تحت زعما محقه. حتى لما تنفعش الوطن تخرج راه بامكانها تقيد دعوه في الامم المتحده. راه ممكن، لان ما يمكنش هذا الشيء اللي كنسمعوا راه شي حوايج زعما ما كتدخلش في الدماغ. ما كايناش في شي دوله كاع. اما دولة في امريكا كيمشي شي دوله وكيجي كيسد كلشي محضي كلشي لاسيورونس. ما فهمتش انا هذا الشيء واش زعما هادشي غادي يزيد، واش غادي في نظرك واش بدا كيوقف ولا مازال داكشي مستمر؟ لا دابا كاين شوف دابا اللي خاصو يكون هو خاص تنوير الراي العام وخاص كل شيء الخارط كما بغى يكون من الموقع ديالو. خصو ينخرط في العمل النضالي الغير السياسي. انا ما كنامنش، لانه لو كانت لدينا احزاب مواطنه وطنيه حقيقيه كل هذه القوانين ما يكونوش. تخلص المغاربه من هاد وتخلص حتى السمعه ديال المغرب من قانون ديال داروا الاستعمار. فما بالك استاذ كاين 2000 واحد شتي راه باش تاسس حزب 1000 واحد راه كافي. هادو راه بامكانهم ياسسوا حزب. هادو مختارين احزاب، خطاو كيدعموا وعندهم محامون. انا المحامي اللي كان ضدي
لان كندوي على الناس اللي وقع عليهم الصوت وعلى الممتلكات ديالهم. فاش كنقول 2001 عرفتي شنو هي 2001 و2001 راه 2000 اسره. فاش كنقولوا 2001 راه 2000 اسره، سبب حنا كاع نقولوا المينيموم 3 الاشخاص في الاسره وضربها 6000 وكل واحد غادي. اذا راه شتي الا ما توحدوش هاد الناس مغاربه العالم سورتو دابا اللي عندهم مشاكل، راه ما يمكنش واحد بوحدو يواجه هاد المافيا. راك عارف. حنا كنديروا اللي علينا. وثانيا انه ما عمرنا حنا كنسمع دابا، انت كتسمع بان الدعم ديال الجمعيات، حنا درهم ما عمرنا خديناه، يعني كل شيء من عندنا، يعني كنتحركوا كنخاطروا وبزاف على هاد البلاد هادي حتى عطاتنا كاع، وناس تياخذوا كيديروا الدوليه ديالنا. يعني حنا الوطنيه ما يجيوش يعطيونا دروس فيها، خصهم يخجلوا من نفوسهم، لان انا الدوليه المشروع ديالي ولفقوا لي تهم باسم صاحب الجلاله تعتقلت، بس هو اللي عنده الملف ديالي دابا، لان هذاك القاضي اللي زور بمقررات راه بسميتو، وصاحب الجلاله هو رئيس المجلس على القضاء. ثانيا الدوليه مشروعي، ثانيا انا من خارج تنقي في هذه البلاد وزيرو درهم. فبغيت نعرف هاد الملاير اللي مشاو ديال هذه المبادره في هذه الجمعيات اش طلع منهم، داهم العصابات لشنو؟ باغي نعرف. هو دابا في القانون الجمعيات ممنوع انك تكون انت عضو في المجلس ولا شي حاجه وتدخل الجمعيه، ولكن اش كيديروا واحد اخر كينوب عليه. اغلبيه الجمعيات اللي كيتمولوا كلها جمعيات، مثلا جماعه اكس حزب اكس كيعطي الجماعه هذوك ديالهم اللي كيوجدوهم الانتخابات هما باش الجمعيه عارفين. وهذا هو الحضيض. شوف استاذ ما ندخلش في هذا الشيء، انا هذا الحضيض انا كنوظف الوطن ديالي مع الصادقين مع الناس الموجودين صراحه. وصلنا اننا ريبنا لهم الحفله، العصابات والمجرمين راه دمرنا فيهم ما يدمر وتفضحوا، والناس فاقت ولا واحد الوعي. ونخالطوا كذلك السوشيال ميديا، نخالطوا يعني صراحه كنشكر كاع الجرائد الالكترونيه اللي يعني بحلقه، والاذاعات منا ديالكم، منا راديوكم، منا يعني وفي اوروبا اللي نخالطوا وساندوا. هذه هي البدايه. اليوم خاص واحد التحالف ديال مغاربه العالم يعني من اجل ترسيخ دوله الحق والقانون باش يضمنوا الحقوق ديالهم. هذا ما مضمونش، لا بقاو غاديين بحال هكا راه مصيبه. دابا كاين الناس اللي كيكونوا جداد في واحد الدوله كيخصهم 5 سنين 6 سنين عاد باش يصوب الوراق ديالو، عاد داك الساعه يمكن له باش يرجع للبلاد، ولا ما رجع للبلاد شنو غيرجع يدير في داك الشيء اللي عنده شي حاجه مشات له. اذا هذا زعما هذا الشيء راه كيخلع بزاف كيخوف، ولكن ما كيعنيش اننا حنا نشوفوه بواحد النظره انهزاميه، ولكن العكس سننتصر. باش سننتصر بهذا الاعلام، سننتصر باللقاءات وبالوحده ديال مغاربه العالم. اذا بالنسبه لباب دارنا هما مرحبا بهم باش يجيو الاذاعه ديال الصوت المغربي، كل واحد غيعطينا السيناريو اللي وقع كيفاش وقع باش الاخوان الاخرين يستافدوا، وما خصناش نسكتوا وخصنا نترافعوا على هذا، لان هذه المافيا خصها تعرف خصها تحاسب. لا هذا الملف هذا باش واحد يهز 160 مليار وما يتلقى منها والو، يتلقى حساب فيه 5000 درهم، وهذا الحماق. واسمح لي في سويسرا راه محطوطين الفلوس صحاح تما تحطوا في الماء كاين لا تراسابيليتي خصهم يجيو. وثانيا ماشي الدور ديال هاد الضحيه اللي تم استدراجه عبر قنوات رسميه وعبر مؤسسات. انا ضحيه اعطيوني ديالي وتضاربوا معاه. شحال محكوم هو؟ باقي ما تحكمش، يلا كيدوزات ولو يتحكم ويتقطع. انا ما كيهمنيش، انا كيهمني الناس يرجع لهم رزقهم، ماشي يتحكم وتقول له ما عنده والو. اش غيديو؟ لا دابا شوف كاين الناس اللي كتضرب الملايير وكتخبعها وكتقول شحال غندوز عليها كاع 15 عام كاع غنخرجوا غنصيب رصيد قدو قداش 167 مليون دولار. عرفتي شنو هي؟ وهذه مصيبه تبني بها دوله، مصيبه. ودابا شوف هذا الشيء دابا هذا الاشكال هذا راه دمروا المقاولات معقوله تدمرات حتى واحد ما بقى يثق فيها. ها هو المغرب بدا كاين يعني انا مقاولين تنعرفهم
وصافي مساكن صافي حطوا، قال لك صافي ما بقى حتى واحد يسول فيهم. ها هو واحد المغاربه العالم راه هي اللي كتهز المغرب من عقود، هي كتهزو في العمله وكتهز المناطق النائيه، فكونوا معقولين وطلعوا رجاله ما تطيحوش الدرابو، تجيو تبقاو طيحوا لنا، راه مصيبه كحله هادشي اللي كيديروا هنايا. خص كل واحد يتحمل مسؤوليته، لان مغاربه العالم راه هما اللي هازين المغرب العميق. كتلقى هذا مسكين تيصيفط خوتو لتريكتو كيتحارب على برا، ومنذ سنين، منذ عقود. ولهذا هذا الزعتر كله راه هزوه عقود. احترموا المغاربه العالم، ما بقيتش تحترموا كتخليهم تيضيعوا في الحقوق ديالهم. ولهذا في هذا الموضوع انا كنشد على كل شيء باش التحالف، باش هذا الشيء ما يبقاش، لان واحد الحقره اللي ما لا تطاق. دابا شي واحد مثلا وقع له هذا المشكل مثلا في مغاربه العالم، دوينا على مغاربه امريكا، شي واحد ساق الخبر بان دارو مشات بلادو مشات، شنو غيدير؟ اول حاجه شنو غيدير؟ عنده الحق دابا، شوف عنده النيابه العامه يقدر يقدم شكايته بار انترنت. هذه مهمه، لان النيابه العامه خدامه صراحه كتستقبل. لا كان عاوتاني في امريكا وبعيد في كندا، او يقدم شكايته، يدخل السيت ديال النيابه العامه داكوغ، وراه كاين كيفاش يدخل ويحرر شكايته ويتجاوبوا معاه وكيعطيو التعليمات. دونك ما كيتعذبش وما يقدم شكايته. وكاين كاين استجابه من النيابه العامه؟ كاين استجابه، تيستجبوه، تياخذ الرقم ديالو ديال التتبع وكيديروا وكيتبعوا معاه وكيعطيو التعليمات. تعطيو التعليمات المنطقه اللي فيه هو، النيابه اللي فيه، وكيف تفتح تحقيق وكل شيء. هذا الشيء كاين. عاوتاني المحافظه استاذ التجمع تيخدم مزيان صراحه. المحافظ العام الى ديجيتاليزي. قبل كان الوراق بحال المقاطعات، اليوم الى ديجيتاليزي، كتدخل بار انترنت وكتكونسلتي الملك ديالك من دارك، تكون في الجابون ولا فين ما كنتي. هادو طرق اللي صراحه تم عاوتاني ما بقاوش مقبولين العقود العرفيه. صادق عليه الماده، تحيدوا العقود العرفيه، يعني خاص يكون موثق او محامي مسجل في المجلس الاعلى، يعني عنده واحد 12 عام ديال يعني مصادق عليه، هو اللي يقدر يفوت. داكور، ما بقاوش هاد القانون ديال الاستعمار باقي ما حيدوش هذه الماده، ما بقاوش يحيدوا. هو الدور البرلمان، لان هذا هو الدور البرلمان، خصو يتبدل داك دابا بعض المرات تبقاو نلوموا القضاء راه عنده قانون خصو يطبق. بصح كتعطيه واحد التشريع فاسد وتلومه، ما يمكنش. ما يمكنش. المشكل هو هاد البرلمانيين اللي تسلطوا على المغرب، راه مصيبه كحله. التشريع يعني النجاعه ديال الانتاج ديالهم لا شيء. وانت اش غتسنى من برلماني اللي مازال كيدير البصمات باش يسنيو؟ شنو غادي تسنى؟ البرلمان مشروع انفستيسمون، الناس كتعطي فلوس باش تطلع البرلمان، باش كتاخذ داك الحسنه، كتاخذ داك الامتيازات. هذا هو ما عندنا مستوى ديال كاينين البرلمانيين اللي زعما كنفتخروا بهم، وكان زعما كاين، ولكن انهم كيترافعوا وكيدافعوا على القضايا اللي كتهم المغاربه بصفه عامه ومغاربه العالم بصفه خاصه. ولكن الاغلبيه انت كتشوف في الجلسات كلشي النص البرلمان خاوي، الناس كتجي وراهم ومعوضين في الديبلاسمون ديالهم. والله من غير النجاعه ديال التشريع ما كايناش. بحال كيف يعقل بعدا؟ خصهم يخجلوا من نفوسهم انهم منين جا الاستعمار جاب واحد القانون باش حفظ كاع لي كولون داو كاع البقاع وداو الاراضي، وباقي ساري المفعول ديال ذاك القانون اللي دمر الاجداد ودمر الحاضر ديال يعني كانوا كيسميو القوانين الشرعيه ديال الارث اللي الوطن ديجان. يعني قرون وحنا جدادنا وحنا عندنا الملكيه ما عمرها ما تمست تدخل الاستعمار. قرون والملكيه عندنا في البلد الوحيد اللي عنده محكمه عبريه هو المغرب. عندنا المسلمين يعني الشريعه الاسلاميه كالارث، وعندنا في المحكمه كاين محكمه عبريه.
باسم صاحب جهه كتعطي احكام على، وهذا راه ما واصلينش لها حتى الدول اللي يعني التعايش ديال قرون، الممتلكات مضمونه. ودابا هاد العصابات هادو شوف باش تيلطخوا لينا، ما خلاو لا يهود لا مسلمين لا. دابا كاين ممتلكات ديال اليهود، كنعرف شي بلايص، كاين في سفرو، كاين في فاس، كاين مجموعه البلايص كاين تيدوروهم مشاو صافي. لهم عندي بزاف ديال الضحايا ديال مغاربه العالم يهود، منهم في امريكا، في كندا، في يهود مغاربه اللي كيدافعوا على البلاد وعلى الوطن وجدادهم، كيجيو داو لهم ديالهم، داو لهم 4 ديال الشمكاره بالتنابر مزورين وكيتصوروا بالكاتكاتات وكيدوروا. هادشي كلشي خصو يوقف في هذا الفيلم. دابا هادو اللي مشاو لهم مثلا الجاليه اليهوديه، اللي كاينين الناس اللي كنعرف انا مشاو لهم زعما مساحات، مشات لهم عمارات داكشي، واش ممكن انهم يسترجعوا داكشي ديالهم؟ لا جاو داروا، لا طعنوا بالزور ووقفوا على شغلهم يسترجعوه. اذا سميتو القانون، الحمد لله بان بقيتي في المغرب ما مشيتيش لايطاليا، لان كاين مع من غنهضروا في المغرب لان محتاجين. لا يجيو يطعنوا بالزور، الزور الفرعي، كاين محامون يعزل المحامي اللي بغا ويدير لهم المساطير ديالهم ويطعنوا، كتحال على الفرقه الوطنيه وكيجيبوا هذاك كيفاش تدخل هذيك الملكيه وهذه وكيحيلوهم. اغلبيه اللي مزور تيتحال على النيابه العامه وكيتعاقب. واخا دازت 4 سنين، واخا كاين في القانون 4 سنين. لا والو حيت كاين قضاة شرفاء اللي حكموا ضد هذا القانون ديال الويل، لانه عندي احكام، وهذه يمكن كاين احكام لانه تكييف ديال القاضي اللي اجتهد وكنشكروا من هذا المنبر، قال لهم هذيك 4 سنين ما دام هذاك التاريخ فوق وثيقه مزوره فلا يؤخذ، هو يرميه. ودابا تصور ان قضاة يعني كيديروا تتجعلهم يبداو يبتكروا شي حاجه اللي هي باينه. كيفاش تجيب لي وثيقه مزوره؟ ثانيا انه بحال المسروق، ملي كيتسرق شي يدخل لك المنزل ديالك شي حد ويسرق لك الذهب في المغرب وكيبيعوه، شكون تيجيبو؟ كيجيبوا هذاك اللي سرق، ملي كيشدوه مول الذهب الغسيل. وكيفاش انا تقول لي هذاك شرا بحسن النيه، شرا مسروق؟ ما كايناش حسن النيه، انت عارف حسن النيه كيديروا داروا لها قانون بان هذاك حسن النيه، وتيقول لك سير طلب التعويض من هذاك الشفار، وهذاك الشفار راه مخدمينه واخا دخلوا للحبس تعصروا ما عنده حتى حاجه. ولهذا هذه الاساليب الدنيئه اللي داروها في التشريع راه ما باغيش نكثر باش ما نبقاش نفضح هذا القادوس، راه خامج بزاف. دابا خاص التقنيات، دابا اللي كيخص هو التقنيات المنهجيه اللي تعاملوا بها مغاربه العالم باش يحميوا الممتلكات ديالهم. دونك كاينين الناس دابا اللي ما مشاو لهمش، وكاين الناس اللي مشاو لهم خصهم تقنيه. راه كاين النيابه العامه يسجل نيابته من امريكا، ها الملكيه ديالي لقيت هذا يقدم شكايته من تما ويتبعوا معه. هاي النيابه العامه، الموقع اللي يدخلوا له مغاربه العالم باش يحطوا الشكايه شنو هو؟ النيابه العامه يدخلوا باكي جينيرال وزاره المجلس الاعلى للسلطه القضائيه، النيابه العامه، وراه كيدخلوا كيتفتح، راه كاين الشكايات. ممتاز. قلنا ما ان من الناس اللي متبعينا مغاربه العالم اللي عنده شي مشكل في شي ملكيه اللي تنصب عليه واللي سطولوا على شي حاجه، المهم يدخل الموقع ديال النيابه العامه ويحط شكايه ويخبرنا. احنا دابا بغينا هذا المنبر يكون منبر اعلامي خاص الفضائح ديال هاد السرقه الممتلكات. ثانيا ان اللي عنده شي ملكيه الرقم ديالها راه عنده شهاده الملكيه، يدخل للسيت ديال المحافظه ويكونترولي واش باقا في سميتو. ولكن الا كانت محفظه، كدابا اللي عنده غير ملكيه. لا اللي محفظه اللي محفظه لا. واللي عنده غير ملكيه خصو ضروري يحفظ باش كيحميها، لان خصو يحفظها، يمشي يدخلها، يجمع الوثائق ديالو ويحفظها باش تولي محميه. اذا دابا نمشيو للمحور ديال الملكيه الفكريه، نخليو الملكيه بحال الاراضي والعقار وداكشي. الملكيه الفكريه مثلا انت جيتي بفكره ديال الاستثمار ديال لافازا سرقوها، شي واحد اللي جاب فكره ولا عنده شي حاجه ديالو وتسرقات في المغرب، واش نفس المنهجيه غيمشي عليها؟
يمشي كيتقدم. دابا الاشكال انه كتلقى ملي كتلقى عناصر مشاركه وهي في مؤسسات، هذه صعيبه. هذا الشيء كنواجه فيه. هذه هي ما يسمى بمافيا. مافيا هو ملي كيكون شي واحد لداخل. دونك هذا الشيء خصو يطير. هاد المفسدين خصهم يطيروا وخصهم يتحاسبوا. وهذا القرار هذا راه صاحب الجلاله راه متبع الامور. يعني هذه هي الطريق. يعني خاص تنظيف البيت ديال المؤسسات خاصها، لانه ما يمكنش ان باش يتم غادي المغرب وباش يواكب خاص تحط الا باغي تنزل شي طياره خاص دير مطار. ما يمكنش تنزلها فوق الحجر، ما يمكنش. خاص تبني مطار بوغ فيغ اتيغيغ لي جون. اليوم احنا في المغرب مطالبون بعداله نزيهه ومجتمع مدني واعي، ماشي يشارك في الجريمه، حيت كل شيء كيجي من المواطن. شهود الزور راه مواطنين. انتخابات هذوك اللي كيطلعوا لنا السطوله البيعه والشرايه ديال 200 درهم راه مواطنين. التشريع القوانين ديال الاستعمار، حنا عطيتك نموذج هذا غير اللي لقيت، ما بالك شنو هو ما خفيه كان اعظم. ولهذا فالتشريع ماشي بحال حنا بغينا القوانين ديال فرنسا ما عندناش، حيت هذا القانون ما عادش فرنسا. ياك باغيين توليو بحال فرنسا كلشي اولا بحال ديروا قوانين ديال التحفيظ وهذا ديال الحقوق العينيه بحال ما كاينش هذا القانون. فرنسا ما يمكنش. في نهار فرنسا عندهم قانون الا شي واحد من الاسره ديالك حاول يلعب خوك ولا عماك وهذا كيلغيوه من ليغيتاج. هكا خصها يكون. هو دابا حنا كنقولوا فرنسا جيبوا القوانين، ما تجيبوش القوانين اللي كانوا كيشوفونا كعبيد. ولكن دابا هذا القانون هذا ديال القانون الفرنسي كدوي عليه، هذا قانون تصوب للمغاربه باش يديو للمغاربه ديالهم، فهمتي؟ دابا خرج الاستعمار. يعني القانون ديالهم باش يحمي الفرنسيين. لا ملي خرج الاستقلال ديالنا ملي خداو الشرفاء ناضوا هذا طلعوا امتيازيين وما غيروش وما عارفين علاش. لصالحهم راه هما اللي كيتسالاو علاش الاراضي وكل شيء مستولين عليها العصابه. ولهذا فهذا الشيء خصو اعاده النظر لبناء مغرب للجميع. اخر المطاف حتى واحد ما رابح في هذه المعركه ديال السطو وهذه العصابات وهذا ميك يا ما تسد عينيك كل شيء خصو يفهم. لانه واحد كيسد عينيه هكا الا ما كانش عنده حقه فيها ما يمكنش يسد عينيه، لان فاش كتقول داخل هذا وداخل هذا هذاك الساعات كتقسم كل شيء كيتقسم. ولكن الاشكال اللي كاين استاذ انه في اخر المطاف راه الوطن ملي كيتضرب لك الوطن والستابيليتي ديالو اش بقى؟ ها هما كانوا لاباس عليهم، هما دارت عليهم الصمته ولقاو لهم صمت. فين كيوصلهم هذا الشيء؟ راه نسكاديهم كلهم هذو اللي باركين على الاراضي بالزور راه نجبدهم واحد بواحد وبالادله والحجاج ويدخلوا ب20 راه كلهم وردوا الممتلكات. خاص شي اللي عنده شي حاجه يردها وخاص شي امنيستي يعني الصلح. ردوا الممتلكات وبلا ما فهمت شي خاص شي حاجه ويتلغاو هاد القوانين ونبداو من جديد. ما بهذا الشيء هذا الاراضي يموت فيها كتعرف بانه يموت على الارض وما يتنازلش عليها. دابا هو خصها تنتزع منه ويتحاسب، ماشي الامنيستي كتكون عنده شي واحد اللي عنده حسن النيه. حسن النيه انا كندوي على حسن النيه. اما دابا الاشكال اللي كاين انهم راه دمروا الثقه في الوطن. راه ما بقاش شي واحد تيجي يطيق. معلوم شكون غيجي يشري دابا هاد باب دارنا؟ واش الطياره واحد يدخل له ليها شنو غيمشي 15 عام باش يشري الدار شي واحد اخر يشري الدار. جاوهم هذا مشى لباريس، مشى للصالون ديال ليموبيليي هذا المجرم وحط وباع عقود والناس مساكن جامعين حتى هما كيحلموا شي دويره. كيفاش تحيد لهم فلوسهم والحلم ديالهم؟ ما راه جريمه ضد الانسانيه هذا الشيء اللي طرا. راه ماشي والحكومه مقدمه استقالتها حتى واحد ما كيستقبلهم. والحماق هذا والحماق التناول دايرها بوحدو، لان راه كاين شي جهات اللي حاميه. معلوم ماشي بوحدو. هادشي خصو. ولهذا فتحالف مغاربه العالم خصو يتم غادي في المسار ديالو النضالي والحقوقي، لان هذا الشيء هذا
تنوير الناس باش ما تبقاش طيح ويعرفوا مع من يتعاملوا. وخاص هذا الشيء خص يردوا للناس، خاص النجاعه ديال القوانين، سينو هذا الشيء راه ما يمكنش يطول. هذا الشيء ما خصوش يطول، لان الناس كتفقد الثقه في البلاد وما كيمكنش تستثمر وما يمكنش لان كتشوف انك تخدم واحد سنوات وتحط فلوسك تما، الواحد جالس كيتفرج في الافلام الاتراك في التليجي يدير لك دارك هكاك، ما عندها ثمن نهائيا. هذا هو الاشكال استاذ. اذا كنتمنى ان الاخوان مغاربه العالم كاع اللي وقع له مشكل بالنسبه للسطو يتصل بالسي الاستاذ المناضل سي محمد متزكي بالصوت المغربي. وحنا بغينا يكون عندنا الجهد ديال المغاربه كاع مغاربه العالم اللي مشات لهم شي حاجه باش يكون داك الساعات واحد الوزن ثقيل، باش فاش كيدافعوا بصوت واحد. لان ما يمكنش حتى الا كنت تاخذ واخا 20 محامي، يمكن الا تحاميتو فيهم كاملين غادي تجيك سميتو المصاريف ضعيفه. ما بوحدك باش تدخل وانت مسافر في شي دوله والمحامي ديالك اللي انا خدرت انا درت. اذا الوحده هي الحل. وكنشكرك استاذ، وكنتمناو ان هذا المنبر غادي يبقى دائما منبر ديال الدفاع عن الحقوق ديال مغاربه العالم. ونتمناو ان الاخوان باب دارنا يتصلوا بنا ونتصلوا بهم ونمشيو من تما ان شاء الله بحول الله. اذا شكرا، وكنتمناو لك التوفيق والسلامه والصحه والعافيه، وحضي راسك مع مافيا العقار. حضي راسك. شكرا جزيلا وتحياتي لكم والاخ سلام والجميع مغاربه العالم. وحنا الاشاره وتحياتي